عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم أيها المشاهدون الكرام في قناة الأستاذ نور الدين عزام التعليمية، أستاذ محاضر بجامعة الأخوة منتوري قسنطينة. اليوم إن شاء الله راح نشوفوا مع بعض كيفاش نرسموا هذا القطعة. أولا القطعة هذه كيف راح نرسمها؟ راح ندير لين في الاتجاه هذا، لين منا، دونك ندير اكستريزيون بستين منا، ومن بعد واش ندير؟ راح ندير كونجي منا، راح نستعملو اوبسيون جديدة باش ندير الكونجي منا، ومن بعد ندير ثقب هنا، ومن بعد الثقب هذا وهذا وهذا، ومن بعد نزيد ندير الثقب هذا وهذا، او ندير هذا الساع، ومن بعد الثقب هذا وهذا وهذا وهذا، ومن بعد شونفران، ومن بعد نزيد نولي ندير هذا، ومن بعد ندير هذا، وندير لا سيمتري لهذا. دونك لهنا واش عندي برك لي ترو تاعي هادو الصغار كامل راهم ريون تاعهم الديامتر تاعهم 6 مليمتر، لينيتي هي المليمتر، ليبيسور هو 5 مليمتر، عندي سي هي 5 فوا 45 دوغري هنا شونفران، عندي الطول هذا A هو 110، وعندي الطول B هو 65، طول B هو النصف تاعو. دونك نروحو مع بعض للسوليد ووركس. نفتح سوليد ووركس، ندير نوفو بياس، نخير البلو بار اكزومبل تاعي بلون هذا، ومن بعد نديرلو اسكيس، نرسم لين، دونك راح نجي هنا نرسم لين، بعدها لين، بعدها لين، اوكي يشاب. دونك اللي رسمته هو هذا الطول تاعو 50، والطول تاع هذا 110، والطول تاع هذا هو عندي 30 هنا، وعندي 30 تاع نصف القطر، دونك تسمى 60. دونك نحط لي كونترانت تاوعي، هذا 50، نضغط هنا وندير كنترول، ونضغط هنا ونقولو هذا يكونوا هوريزونتال، فوالا. الطول هذا 60، الطول هذا 110. تبقى لي لازمني ندير له لين دو كونستريكسيون، وبيان نقدر ندير المسافة هذه حتى لهنا هي 65. بعد ما نكمل الابعاد تاعي ندير الكونجي. الكونجي هنا واش عندي هنا كونجي الريون تاعو هو 5، لكن انا راني رسمت الابعاد الخارجيه. شوفوا الأ منين تبدا من هنا حتى لهنا، دونك عندي 5 تاع الريون انتيريور، وعندي 5 تاع ليبيسور، صافي لو ريون اكستيريور راح يولي 10. دونك هنايا ندير 10، وراح ندير الريون تاعي الاول، الريون تاعي الثاني نقولو اوكي. بعدها نديرلو اكستريزيون. الاكستريزيون تاعي راح تكون فون لي دو ديريكسيون. لا ديريكسيون الاولى راح نخير بلون ميليو ونديرها 60، لانه المسافة هذه 60، دونك هذه تجي 60 مليمتر. بار كونتر في لا ديريكسيون دوزيام لازم تكون، دونك هنايا تكون لداخل، دونك راك تشوفها لبرا، رجعها لداخل لاني رسمت على الابعاد الخارجيه، و ليبيسور سي 5 برك ماشي 10، فوالا 5. وهنا نقولو هنايا تقولو كونجي اوتوماتيك دي كوان، يعني راح يدير الكونجي في لي كوان هنا اوتوماتيك، وتقولو اوكي. نتحصلو على هاد القطعة. بعدها راح نديرلو هنا السيركل تاعي هذه اللي يعني القوس هذا. كاينين بلوزير ميثود، دونك انا راح نستخدم طريقة جديدة ما استخدمناهاش من قبل. دونك راح ندير كونجي، بعدها دونك كونجي راح تجيكم في يعني
جينيرالمون راح تكون بهذا الشكل. انا نخير كونجي افيك سوبريسيون دو فاس، دونك كليكي عليها راح تعطيني لي 3 فاس. شوفوا معايا مليح، فاسادة هذه ومن بعد اللي فوقها ومن بعد الاخرى. دونك هنا نزيد نقلب منها من تحت، نحافظ على الترتيب. فوالا وحده اوتوماتيكمون، ما نعطيه لا ريون لا والو، يديرها وحده. من بعد نسيليكسيوني هذه ونقولو اونليف دو لا ماتيير سيركل، راح نرسم سيركل الياتوار. اوكي، ندور البلون تاعي ليا. دونك السيركل هذه ديامتر تاعها 20 وتكون يعني كونسونطري مع هذه. دونك سيليكسيوني هذه وهذه ونديرهم كونسونطريك. فوالا ابري نقولو كيتي، دونك بعد نقولو اوكي، نتحصل على لا بيس تاعي. بعد نزيد نسيليكسيوني هذه نقولو اسكيس، ندور البلون تاعي، راح نرسم لين دو كونستركسيون. هاد لا لين دو كونستركسيون يبدا منا حتى لهنا، يكون اوريزونتال، ونرسم سيركل وحده اخرى تكون هاد السيركل لين دو كونستركسيون تاني ديامتر تاعها 40، لانه هنا عطاني 40 لو ديامتر تاعها، وعطاني 4 من هادو مش جايين مع الاوريزونتال ولا الفيرتيكال، راهم جايين مايلين 45 درجة. دونك سيركل، نرسم سيركل الياتوار ديامتر تاعها 6، ونزيد نرسم لها لين دو كونستركسيون يفوت عليها ويفوت على المركز، بحيث تكون لونجل بيناتهم، دونك لونجل تكون 45. فوالا لهنا سوا ندير ريبيتيسيون، هنا ريبيتيسيون سيركولير، سوا نروح نكملو من بعد ندير ريبيتيسيون. دونك نقدر نديرلو كيتي هنا اونليف دو لا ماتيير، تقولو اوكي، يعني كاينه الطريقه هذه. من بعد تقولو ريبيتيسيون سيركولير، لاكس اللي راح دير عليه لا روتاسيون، ولا فونكسيون تاعك تسيليكسيوني لو فونكسيون تاعك وتعطيلو لو نومبر، دونك سي 4 على 360 درجة، تقولو اوكي. دونك هنا رانا رسمنا هاد الكوتي. دونك نرجعو للكوتي هذا، نسيليكسيوني لا فاس هذه، دونك ندور هذه لا فاس، تقولو دورها لهون، بعد اسكيس، سوا نستعمل هذه مباشرة يعني نلقاها ساجية، راح نرسم خط اوكي. هذه تكون سامبل. لا ديستونس هذه سي 12، دونك المسافة بين لي دو لين راهي 12، ومن بعد المسافة منا حتى للأول هي 30، والمسافة بيناتهم 20. دونك منا حتى لهنا 30، وهذا 20. 20 هذه ماشي تاعو 20 هذه، دونك الطول كامل. دونك منا حتى لهنا 30، هذه هي اللي نحتاج. دونك منا حتى لهنا، دونك لا ديستونس هذه تكون 30.
هذه ماشي 20، راح نديرها خارجة. دونك هنا نقولو اونليف دو لا ماتيير ونقولو اوكي. هنا راني تحصلت على القطعة تاعي. من بعد نسيليكسيوني هنا اسكيس، راح ندور الاسكيس هذه لهون، نرسم سيركل الياتوار ديامتر تاعها 6. هنا عندي المسافة من حتى لهنا راهي دونك 30 نقص منها 20 دونك راهي 10. وعندي المسافة من حتى لهنا لا ديستونس صافي هكا 10، وهنا عندي حتى لهنا 30 وهذه 20 صافي 10 منا 10 منا. دونك لا ديستونس هذه حتى لهنا راهي 10 ومنا حتى لهنا ثانية 10. قالت لي نديرلو كيتي بعدا اونليف دو لا ماتيير. دونك هذه اونليف دو لا ماتيير، تحصلت على القطعة تاعي. نعاود ندور، من بعد ندير ريبيتيسيون لينيير. راح ندير سويفون لاكس اكس و ايكغيك. هنا عندي بين هذه وهذه 20 وبين هذه وهذه 40. دونك راح نسيليكسيوني لا فونكسيون تاعي الاولى، هاي لا فونكسيون تاعي. لا ديريكسيون عندي لا ديريكسيون هذه، دونك نحتاج زوج فقط. ولا ديريكسيون الثانية سيليكسيوني هنا، نحتاج 2 ثاني ايضا، لكن المسافة تكون 40 ومن المسافة 20 ونقول له اوكي. نتحصل على لا بيس تاعي بهذا الشكل. من بعد راح ندير له شونفرا. هنا الشونفرا كليكي هنا نقول له شونفرا مسافة 5، هنا 5 لونغل 45. دونك نضغط في هاد لابارتي نقول له اوكي. اسم هاد لابارتي كملتها، مازالت لي هذه وهذه وهذه. دونك واش عندي هذه وهذه راهم سيميتري. دونك واش ندير، نرسم وحده وندير لا سيميتري لهذه. نجي هنا نسيليكسيوني البلون هذا، ندور لا بيس تاعي اسكيس، نخير النوع هذا. دونك نرسم لين الياتوار، مسافة بين هذا وهذا 12، المسافة منا 15. دونك هذه المسافة 15، مسافة صغيرة. هنا منا حتى ل 30 ومن لهنا 20. دونك تقريبا جاية في النص، يعني 30 هنا راهي تجي في النص. تبقى لي المسافة منا حتى لهنا 20. دونك هنا كاين خطأ، لأنه هذا طول 65 هو نورمال يجي 55 لأنه جاي في الوسط. دونك لازمني نكوريجيه. نجي هنا اوكي، هذه تجي 55 ماشي 65 باش يجي في الوسط. نعاود نرجع للسكيس تاعي، وهنا راهي مليحة. دونك فونكسيون اونليف دو لا ماتيير اوكي. من بعد نديرلو سيميتري. لا سيميتري البلون دو سيميتري تاعي، دونك نحوس على البلون اوكي. هذا هو البلون دو سيميتري. لا فونكسيون هذه هي، نقولو اوكي. بعد نسيليكسيوني البلون هذا نقولو اسكيس ارك 3 بوان. نكليكي هنا ومن بعد هنا ومن بعد هنا، بحيث الارك هذا الديامتر تاعو 30 ولا الريون تاعو 30، وهذه نغلقها
هكا. من بعد المسافة هذه دونك منا حتى لهنا راح تكون 30 ناقص 8 دونك 22. ولازم يكون سيمتري، دونك نرسم خط هنا لين دو كونستركسيون، هذا وهذا مع هذا لازم يكونوا سيمتري. دونك هذا مع هذا لازم يكونوا سيمتري. ومن بعد نقولو اوليف دو لا ماتيير على لا سيرفاس كاملة. دونك اوكي سيمتري، نخير البلان دو سيمتري تاعي. دونك هذا هو البلان دو سيمتري. لا فونكسيون اسيمتري هي هذه، ونقولو اوكي. وبهذا نكونوا تحصلنا على الرسمة تاعي. دونك اللي عنده اي بياس حاب يرسمها ما عليه غير يتواصل معنا عبر الميسنجر او الايميل الموجودين في اسفل هذا الفيديو. نتمنى انه عجبكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم جديد اول باول. والى اللقاء في الفيديو القادم اللي راح نشوف فيه طريقة من طرق الرسم بسوليد ووركس.